كانت تدخل وتصعد، تدخل وتصعد، راح تصير سالفة. انفاسي سدت. ام الحسن، دخيلك يا رب. السلام عليكم، يا هلا والله بالشباب والبنات، هلا والله بالطيبين، كلش كلش مشتاق لكم. طبعا بعد تحدياتكم، بعد ما انتم لطشتوا علي رجع لعبة Granny Granny وفوز وتحداك تفوز وتختبي، فخوش اعلانات. اي والله، شنو هاي الكتابة؟ يا الله، ادب روحها، ادب روحي، اليوم راح ابعرها. الساعة 3 بالليل، هذيك مرة صوت الظهر، اليوم 3 بالليل. تمام، احنا خلي اكو بنية، ايش قالت؟ قالت تدخل وتصعد، تدخل وتصعد، تدخل وتصعد، ما راح تنكتب. بالله صدق؟ هسه بالله خل نروح. هذا اساد شافني. ندخل نصعد، ندخل نصعد، ندخل نصعد، ندخل نصعد، ندخل نصعد. هسه نرجع ندخل ندخل. عباس المس، دخيلك يا ام الحسن، دخيلك يا ربي. شلون واقف؟ شلون واقف؟ تعال، اذا اليوم صدق راح تصير سالفة. الوضعية مليوصة وانت ما حاط like بعدك لسه. شيء الثاني ما مبرد الذمة ما يحط like. يلا بدي احط like، فيك؟ يلا يلا، تعال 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 تعال. هاي الميزانية ما تنكسر. اسمع صوت يمكن. لا لا، يمي. والله ما والله ما والله ما والله ما والله ما والله ما باوع. يمه، انفاسي سدت. هذا شنو وقع من عندها؟ قوم. الجو يختلف وماكو صوت، وهاي تجي يم ذلك، صح؟ شنو؟ وين راح هذا؟ اسمع صوت. والله ما اريد اشوف، والله ما اريد اشوف. دقيقة زين، انسان كذا بالنعال هذا التاج طالع من عندك. امي تاج كنت ثواني، ان شاء الله ما تشوفني. عمي هاي اللعبة بعد ما العبها، اللعبة بعد ما العبها، والقناة بعد ما العبها. يا اخي تخوف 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 هاي اللعبة، شنو تخوف؟ حطوا لنا like، حطوا لنا like واشتراك، يلا حطوا لنا like واشتراك. تمام، وان شاء الله اذا تردون اكمل بيها حطوا like واشتراك وكتبوا لي كمل، نريد جزء ثالث. يلا يلا، راح يصير بي شيء من وراكم انا.